السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل لكلوك للبيبي الكتكوت الصغنن الجميل دوت بمجموعة كبيرة من الألوان وباستخدام بقايا الخيوط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. أتمنى أن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو متنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. زي ما قلنا في بداية الفيديو بنستخدم بقايا الخيوط. هستخدم خيوط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بالنسبة طبعا للنوع كلافر 3.75 بتكون هي ما يعادل أو ما يقارب 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي ارتفاع مجموعة من السلاسل، بتكون عبارة عن 10 سلسلة. بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هبتدي اكون 10 سلاسل زي ما احنا اتفقنا مع بعض. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بما اننا بنشتغل لبيبي حديث الولادة، يعني بيبي خالص لسه مولود، فاحنا هنشتغل القاعدة الخاصة باللكلوك بغرزة النصف عمود. لو انت حابة تكبري المقاس شوية اشتغلي بغرزة العمود بلفة بنفس الاعداد اللي هنشتغل بيها النهاردة يا بنات. هسيب 1 2 سلسلة وهعتبرهم فقط مجرد ارتفاع، واروح لسلسلة رقم 3 وهبتدي اشتغل فيها 3 غرزة نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب بقى سلسلتين ارتفاع، وزي ما قلنا بنعتبرهم سلسلتين ارتفاع، وبدخل في الحلقة رقم 3 في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما 3 1 2 3. السلسلتين ارتفاع فقط يا بنات. كده هكمل في نفس المكان كمان نصف عمود، ده كده رقم 2، وكمان نصف عمود رقم 3، وفي نهاية السطر بشتغل كمان 2 بحيث يكون عندي في النهاية 5 غرزة نصف عمود في كل زاوية، الزاوية اللي على اليمين والزاوية اللي على الشمال، يعني الغرزة الأولى والغرزة الأخيرة من الجهة دي. هنشتغل هنا بقى بعد كده على الغرز اللي جاية، كل غرزة فيها غرزة نصف عمود واحدة، 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 غرزة نصف عمود على 6 غرز، كل واحدة فيهم واحدة بس. وصلت للغرزة الأخيرة هشغل فيها 5 غرزة نصف عمود في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 نفس الفراغ، 3 4 5. كده خلصنا ال5 زي ما احنا شايفين. نجيب الماركر بس نحدد العلامات. احنا عامة في المقاس ده مش محتاجين ماركر ولا حاجة، بس عشان البنات تكون عارفة بنشتغل ازاي. ببتدي اضيف الماركر، نجيب الوان بس تكون بعيدة شوية عن الشغل اللي احنا بنشتغله. فين بضيف الماركر؟ بس بعد ما نبتدي نخلص شغلنا في السطر ده يا بنات. كده اشتغلت 5 في كل زاوية. هبتدي بقى ال6 اللي جايين هشتغل عليهم على الجهة التانية 6 غرزة نصف عمود زي الجهة اللي ايه كانت دول، 6 دول كده، 1 2 3. بدخل في نفس الفراغ يا بنات، بس باخد الحلقتين اللي احنا كنا سايبينهم من الغرزة السلسلة، 3 1 2 3. معايا خيط البداية كمان في الخلف عشان اخفيه معايا، 4 5 6. كده خلاص احنا اشتغلنا 6 على 6 غرز، ما تبقاليش خلاص غير غرزة الزاوية، بكمل فيها 2 عمود كمان بحيث يكون معايا 5 زي الزاوية التانية بالظبط. كده 1 تاني في نفس الفراغ، 2 بالشكل ده. كده خلاص خلصنا السطر بتاعنا. سلسلتين الارتفاع ماليش علاقة بيهم، بروح لأول حرف في، بدخل تحت منه ضلعين أول غرزة، أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة بالشكل ده. كده خلاص أنا اشتغلت السطر الأول كله كامل. السطر اللي جاي برتفع 1 2 سلسلة، وزي ما قلنا بنعتبرهم مجرد ارتفاع. دلوقتي نبتدي نحط الماركر ايه بتاعنا. انا عندي هنا في الزاوية كام غرزة بقى؟ دي كده اول واحدة في الزاوية، ادي 1 2
مكان دوت بنقفل فيه، عندي 1 2 3. دي كده الغرزة الأخيرة من الزاوية هنا رقم 5. دي كده 1 2 3 4 5. مكان الغلق يا بنات ما بيتحسبش كده. دي عندي اهي مكان الماركر ده، وارجع احط في الزاوية التانية بردك علامات علشان خاطر ابقى عارفة الاماكن بتاعتي فين. وهقول لكم العلامات دي انا بحطها ليه دلوقتي، علشان لما نيجي نختصر ونعمل وش اللكلوك من فوق ونعمل التناقص يكون ايه، عارفين المكان بتاعنا. بدخل في اول عمود من ال5 بداية الزاوية على طول يا بنات، واخر عمود من ال5 كده. 1 2 3 4 5 اهو. ده كده رقم 5 مظبوط. كده بقى حطينا كل العلامات بتاعتنا بالشكل ده، ونعد 1 2 3 4 5 6، ومن هنا 1 2 3 4 5 6 كده تمام. دلوقتي نبتدي نشتغل عادي فوق كل عمود من الزوايا، يعني فوق ال5 دول وال5 دول هشتغل تزايد، يعني كل عمود منهم بشتغل فوقيه مرتين. بشتغل 2 عفوا نصف عمود فوق كل غرزة. هلف الخيط على الإبرة وبعتبر سلسلتين مجرد ارتفاع. أول غرزة عندي اهي بشتغل فيها مرتين، 1 كمان مرة 2. الغرزة اللي بعدها رقم 2 انكريز 1 2 يعني تزايد. بشتغل مرتين في نفس الفراغ. الغرزة الثالثة بدخل هشيل بقى الماركر عشان ليه هحطه في السطر اللي احنا بنشتغله الجديد ده، في اخر غرزة بشتغلها في الفراغ. 1 2 وبرجع اضيف الماركر تاني في اخر غرزة اشتغلناها. ارجع اشتغل على 6 غرز، 6 غرز زيهم. 1 2 3 4 5 6. فوق ال6 سواء على اليمين او على اليسار هما 6 زيهم بالظبط. نبتدي بقى العلامة نشيلها وابتدي اشتغل اول عمود بشتغل فوقيه مرتين. اول عمود منهم على اليمين كده بضيف فيه الماركر كده، اول نصف عمود عفوا يا بنات سامحوني لاني كتير بشتغل بغرزة العمود فدايما هي اللي ثابتة معايا في لساني. هضيف الماركر فوق اول غرزة نصف عمود، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان مرة كده 2. تاني غرزة نصف عمود 1 2. تالت غرزة نصف عمود 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 والأخيرة هشيل الماركر واشتغل فيها مرتين، وفي آخر عمود منها بحط الماركر 1 2 وارجع تاني ارجع الماركر في نفس الفراغ. ابتدي اشتغل على 6 غرزة نصف عمود، 6 غرزة نصف عمود زيهم. 1 2 3 4 5 6. وصلت لمكان الماركر. دي كده الغرزتين الباقيين لي من ال5 اللي في الجهة دي بشتغل فوق كل عمود نصف عمود منهم مرتين 1 وبرجع ارجع العلامة علشان ما انساهاش، وكمان نصف عمود في نفس الفراغ 2 واخر غرزة 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. اصبح معايا عدد الغرز هنا 10 وهنا 10 في الزوايا و6 و6 على الجانبين. اول سلسلتين ماليش علاقة بيهم. بروح فين يا بنات؟ بروح فوق حرف الفي
اللي هي الحلقة الأمامية والخلفية للنصف عمود الأولى، وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. كده خلاص وصلت لقاعدة اللكلوك الخاصة طبعا بسن البيبي حديث الولادة. وزي ما قلت لكم لو حابين شوية يكون أكبر من كده، بداية من سن 3 شهور ل6 شهور، هتستخدمي غرزة العمود بلف، وهم سطرين فقط برضك، مش هتزودي عنهم. هبتدي بعد كده دلوقتي يا بنات نشتغل بغرزة الحشو. هشتغل سلسلة وهدخل بقى فين، مش هدخل، انا عندي هنا بصوا الضلعين في حلقة امامية الفرونت لوب والباك لوب، تمام. انا مش هشتغل على الحلقة ايه اللي هي الامامية اللي في وش دي، هشتغل على الباك لوب الحلقة الخلفية. بدخل انا ما هشتغل خلاص بقى بقية اللكلوك بتاعي كله بغرزة الحشو. بيكون عندي على الابره حلقه، اول غرزه عندي هي اللي قفلت فيها بمنزلقه، بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. دلوقتي انا ما بعملش تزايد على اي غرزه، انا بشتغل على عدد الغرز هي زي ما هي. هسيب الحلقه الاماميه مش هشتغل فيها واروح للحلقه الخلفيه، ادخل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزه حشو. كده 2 3 4 5. وفي كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني بدخل في الحلقة الخلفية، ماليش علاقة بالماركر، اشغل غرزة حشو لغاية ما اوصل لفين يا بنات بقى، لغاية ما اوصل لنهاية السطر تاني لنفس المكان اللي انا كنت ارتفعت منه السلسلة. هكمل بقى السطر الشكل البيضاوي بتاعي كله لغاية ما اوصل لهنا تاني غرزة حشو فوق كل غرزة في الحلقة الخلفية، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر في اخر غرزة عندي ببتدي اغير اللون. انا كده اشتغلت 31 غرزة حشو، فاضل لي غرزة واحدة، بدخل في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج، بيكون معايا حلقتين، بسيب بقى اللون دوت وابتدي اجيب اللون التاني الجديد، اسيب منه مسافة واقفله عقدة بداية، بسحب الحلقة بلون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الشكل دوت. باخد بقى طرفين الخيوط التانية واروح لاول غرزة عندي اهي، ادخل تحت حرف الفي واخلي معايا اطراف الخيوط، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة حشو. نتيجة ان احنا اشتغلنا في الحلقة الخلفية ان انا خلاص الجزء دوت بدأ يرتفع لفوق، والقاعدة بقى في اللي هي طبعا الحلقة الامامية هي اللي بقت بارزة قدامي زي ما احنا شايفين يا بنات. هبتدي السطر اللي جاي كله غرز حشو، بس خلاص انا دلوقتي بشتغل فين يا بنات، بشتغل على حرف الفي نفسه، برتفع سلسلة وبدخل داخل الفراغ اللي هشتغل فيه، اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة الحشو بشكل طبيعي. يعني بنزل تحت الحرفين الضلعين، الضلع الامامي والخلفي، ومعايا اطراف الخيوط ابتدي اخفيها معايا تحت الغرز. بكمل بقى على السطر كله غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني بدون اي تغيير ولا زيادة ولا نقصان. وفي الحلقتين تحت الحلقتين يا بنات زي ما بشتغل اي غرزة حشو، بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر الجديد القديم، وهنبصوا بقى الخيط دوت انا اشتغلت عليه كده كمية كفاية، ببتدي اقصه، اشتغلت عليه فترة طويلة وبعد كده خلاص ببتدي اقص بالشكل دوت. بنفضل نشتغل على الخيوط لغاية ما تختفي قدامنا بالشكل دوت، بعد كده ببتدي اقصها الزيادة. هنبتدي نضيف اللون الاورنج، احنا بنشتغل بالوان قوس قزح يا بنات، القاعده ممكن تحولي تخليها باللون الابيض زي الجزء اللي فوق بالظبط. هدخل اسحب الخيط واخرج، بسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء واقفلها عقده بدايه، واسحب من الحلقتين الموجودين عندي بالشكل ده. مكان الوصل ده بغرزه المنزلقه ماليش علاقه فيه، بروح لفوق اول غرزه انا اشتغلتها، بدخل تحت الضلعين، اخلي معايا كمان اطراف الخيوط اللي انا بسحبها معايا للجهة التانية، واقفل يا بنات بغرزة منزلقة. تاني برجع اكرر ارتفع سلسلة وفوق كل غرزة حشو بشغل غرزة حشو زيها، بدخله معايا اطراف الخيوط لغاية ما اخفي الخيط اللي هو طرف الخيط الاورنج الجديد دوت، وبعد كده ايه حتى الاحمر بقص جزء منه بردك وببتدي ايه اشغل عليه لغاية ما اخفي الجزء ده خالص، بيكون عندي تحت الغرز. بكمل بقى غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اوصل لنهاية السطر بدون زيادة او نقصان بنفس العدد 32 غرزة حشو على 32 غرزة حشو.
دلوقتي احنا في السطر رقم 4 باللون، هنضيف اللون الأصفر. ده بيكون السطر الأخير اللي بشتغل فيه بدون تناقص. يعني أنا اشتغلت سطر بلون القاعدة، بيكون طبعا أول الحائط عندي هنا لجانب اللكلوك أو السليبر. هنا عندي 1 2 3، اللي جاي ده هيكون رقم 4. آخر غرزة بدخل أسحب الخيط وأخرج. نجيب بقى اللون الأصفر بردك بقى في عقدة بداية، واسحب الحلقة باللون الاصفر من الحلقتين اللي باللون الاورنج الموجودين عندي. اطراف الخيوط كلها عندي بتكون في الخلف. بدخل فوق اول غرزة واسحب معايا كمان اطراف الخيوط زي ما احنا شايفين، واقفل بغرزة منزلقة. سلسلة ومن نفس المكان بدخل بشتغل غرزة حشو، وفوق كل غرزة غرزة حشو زيها. بدخل تحت الضلعين ومعايا كمان طرف الخيوط، واشغل زي ما احنا شايفين لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي بقى نعمل تناقص ونختم اللكلوك بتاعنا مع بعض بإذن الله. كده في اخر غرزة من اللون الاصفر هبتدي اضيف اللون الاخضر. واقفل بمنزلقة فوق اول غرزة عندي في السطر. طيب ارتفع سلسلة، اسيب مسافة من اللون الاصفر وبعد كده ببتدي اقصه. قبل ما ابتدي اشتغل عايزين نعمل حاجة. هعتبر يا بنات ان المكان اللي انا ببتدي وبختم فيه دوت هو ايه؟ مكان خلف اللكلوك. انا عايزة بقى في وش اللكلوك هنا نبتدي نشتغل الجزء ده. طيب هنعمل حاجة. شايفين بقى انا عندي هنا اللي هي الماركر، العلامات زي ما احنا شايفين اهو. نبتدي بس نظبطها. عاوزة انا بصوا العلامة عندي اهي، عاوزة اروح قبليها غرزتين. يعني انا واقفة هنا في العلامة بعد 1 2 بالشكل ده. دي رقم 2 عندي. بطلع لغاية عندها من فوق اهي كده. ثواني بس نركز شوية كده. دي 1 2 كده تمام. الماركر دوت هبتدي اضيفه، هشيله بقى من تحت واحطه مكان ما انا حطيته عند الابرة، قبل مكان العلامة اللي هي الزاوية بفراغين. هروح لده بردك اهو. ده كده اخر عمود عندي، بعد قبل منه 1 2 كده. وبأكد تاني طبعا على العدد، بظبط المكان. ده كده العمود الاخير، عد 1 2 مظبوط. تعالوا بقى نعد. انا عندي هنا كام فراغ؟ انا عايزه عدد زوجي يا بنات. لو طلع معايا فردي بيطلع بالظبط نص عدد الغرز الموجودين عندنا. احنا عندنا 32. هنعد بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 كده. عندي 15 غرزة وانا عايزة عدد زوجي. طيب انا هبعد بقى الغرزة دي، هجيبها هنا واحدة كمان، هخليهم 16 لان انا محتاجة اخد في السطر اللي احنا فيه ده تناقص، اخد كل غرزتين مع بعض. بقى ده الجزء اللي انا هعمل فيه تناقص. عرفنا نحدده ازاي؟ مكان الزاوية من هنا باجي قبلها غرزتين، ومكان اخر حاجة في الزاوية هنا باجي قبلها غرزتين، بشوف بقى المكان بتاع الغرزة اللي انا واقفة عندها فيه من فوق واحط عندها الماركر. دلوقتي بعد كده خلاص بقى اقدر اشتغل. انا مش محتاجة خلاص الدبابيس اللي عندي تحت دي كده، خلاص دي مكانها مش محتاجاه. كل ما في الامر ان احنا بس في البداية بنعرف بيها اماكن الزوايا عشان نشتغل، وفي النهاية كل اللي انا محتاجاه هما الدبوسين دول. هبتدي اشغل غرز حشو لغاية ما اوصل لفين؟ لغاية ما اوصل لاول ماركر عندي او اول علامة عندي. ارتفعت سلسلة، بدخل بقى فوق اول غرزة اشغل كده. 1 2 غرزة فوق كل غرزة بتقابلني، 3 4 5 6. وبيبتدي طبعا الخيوط تختفي معايا اللي احنا بنسحبها.
7 وكده حتى الاصفر كمان ايه اختفى معايا زي ما احنا شايفين. 8 9 10 كده وصلت فين للماركر. بداية من الماركر لغاية الماركر التاني هبتدي اعمل تناقص ديكريس. يعني ايه تناقص؟ يعني بشغل كل غرزتين مع بعض في حلقة واحدة بس من فوق. هشيل الماركر وما ننساش ان احنا نحطه تاني بعد ما اشغل اول تناقص عندي. بشتغل اتنين مع بعض ازاي يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل بقى اول فراغ للغرزة الاولى، اسحب الخيط واخرج. كده معايا حلقتين، مش هلف الخيط واخرج منهم، لا هخلي الحلقة دي مع الحلقة الاساسية وادخل بردك في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. اصبح كده معايا كام حلقة؟ معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة، 1 2 3. وفي المكان ده ببتدي ايه اضيف الماركر. ابتدي ارجع الماركر بتاعي تاني. تمام. الغرزتين اللي جايين بردك تناقص، معايا حلقة، بدخل حلقة، ادخل تحت الغرزة الاولى اسحب الخيط واخرج واخلي حلقتها، ادخل تحت الغرزة التانية اخرج اخلي الحلقة بتاعتها، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. يبقى كده تناقص 2. تالت مرة 1 2. رابع مرة 1 2. خامس مرة. سادس مرة. سابع مرة. تامن مرة والأخيرة، وهتكون آخر غرزة عندي بعمل فيها تناقص مكان الماركر التاني. يعني باخد الغرزة دي مع الغرزة دي. 1 2. وبكده برجع الماركر بتاعي تاني لآخر غرزة اشتغلتها. ليه بعمل كده؟ عشان لسه بنعمل تناقص عشان نضم وش اللكلوك للمقاس اللي احنا حابين. بشغل بقى لغاية ما اوصل للنهاية، بكمل الغرز بتاعتي لغاية ما اوصل لاخر غرزة، ابتدي اغير اللون. كده 1 ودي اخر واحدة عندي. بصوا هتلاقوا بداية اللون الاخضر هتلاقوها هي المنزلقة، فما بيكونش ده المكان اللي احنا بنشتغل فيه. بصوا يا بنات بقى وش اللكلوك بيبتدي خلاص يتدور معايا. كده فاضل لي اللون الازرق تركواز. ابتدي ادخل بردك فراغي، اسحب الخيط واخرج، اضيف اللون الجديد. ما بياخدش حاجة خالص من الخيوط. يعني يا بنات، البنات اللي بتحب تعمل مشروع او السيدات اللي بتحب تعمل مشروع، والله ممكن تعملي مشروع زي دوت كده لحاجة البيبي حديث الولادة، وناس كتير جدا بتحبها، ومش هيكلفك حاجة ومجهوده ووقته بسيط جدا. بقفل بقى بغرزة منزلقة بالشكل دوت، وارتفع سلسلة، بسيب مسافة من الخيط وببتدي اقص. خلاص الخيط الاخضر شكرا. بردك ببتدي اشتغل غرز حشو لغاية ما اوصل لمكان الماركر. غرزة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل لمكان الماركر عندي هنا. كده وصلت لغاية مكان الماركر. هبتدي بردك اعمل تناقص ديكريز، يعني باخد كل غرزتين في فراغ واحد من فوق. برجع اشيل الماركر، هاخد بقى غرزتين مع بعض، 1 واخلي حلقتها، 2 واخلي حلقتها، 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم التلاتة مع بعض. ارجع الماركر تاني، تاني مرة بنعمل فيها تناقص، 1 2 اسحبهم مع بعض. تالت مرة 1 2. رابع مرة والأخيرة، وبيكون آخر غرزة عندي هي مكان الماركر، 1 2. ترجعي الماركر تاني، لسه فاضل لنا سطر كمان فيه تناقص. وبكمل لغاية ما بوصل لآخر السطر عندي غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. عفوا بس الكاميرا فصلت معايا، وللأسف كنت صورت الجزء اللي فات ده كله، بس رجعت تاني عشان خاطر تشوفوا معايا. بنشغل فوق كل غرزة غرزة حشو لغاية ما بوصل لآخر غرزة.
وابتدي اغير اللون. زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وابتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة لغاية ما اوصل لمكان الماركر، لغاية ما اوصل للماركر هنا يا بنات. كده بكون وصلت لاخر غرزة قبل الماركر. الماركر عندنا هنا في كام غرزة بقى؟ 1 2 3 4. يعني انا كده خلاص مش محتاجة للماركر تاني. هشيل الجهتين وهاخد الاربع غرز اللي جايين كل 2 في غرزة كده. 1 واخلي حلقتها 2 واخلي حلقتها الاخيرة، اسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض. ارجع معايا حلقة، ادخل اسحب الخيط واخرج، ادخل اسحب الخيط واخرج، ومعايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. بالشكل ده بشغل غرزة حشو فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر بغير للون الابيض، وبشغل بقى باللون الابيض فوق كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة بس. نجيب اللون الابيض بسحبه من تحت الخيط الحلقتين اللي عندي على الابرة، وبقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة عندي في السطر بالشكل ده. برتفع سلسلة، بسيب مسافة من الخيط الاخير، وببتدي اقص الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص السطر دوت انا ولا بعمل تناقص ولا بعمل تزايد، انا بشغل غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر تاني. نفس المكان اللي انا ارتفعت منه هو اللي بختم فيه بغرزة منزلقة. بفضل اشغل حشو لغاية ما اوصل تاني لنهاية السطر. اي خيوط هتلاقوها طالعة معانا من طبعا اللي هي ختام الخيوط اللي احنا بنشتغلها، بقصها كده بالشكل ده. مكان الزوايا خلاص انا ما بعملش تناقص يا بنات، انا بشتغل غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما اوصل تاني اهو لنهاية السطر بالشكل دوت. وبقفل بمنزلقة فوق اخر غرزة اشتغلتها، بسيب مسافة من الخيط وبقص، بلف الخيط واخرج من الحلقة دي بالشكل دوت. وبعد بقى ايه اللكلوك زي ما احنا شايفين بيكون ده شكله. خيط النهاية ببتدي مرة اسحبه من تحت الغرزة من هنا، وارجع اسحبه من الغرزة اللي بعدها بالداخل، وبفضل ادخل واخرج بيه لغاية ما ايه يعني اخفيه خالص تحت الغرز زي ما احنا شايفين شكل اللكلوك بتاعنا. في النهاية بركب ايه بس هي مجرد بس فيونكة بسيطة، باجي هنا في المنتصف بسحب مرة من هنا، وبسحب الطرف التاني برضك من جهة تانية، وببتدي بعد كده اربطه فيونكة، حاجة كده بسيطة خالص. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. زي ما احنا شايفين دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، الكتكوت الطعم الجميل دوت. اتمنى يا رب يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. بظبط بقى شغلي زي ما احنا شايفين من كل الجوانب، هو بس محتاج البيبي اللي يلبسه ويدوبه بالعافية ان شاء الله.
اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.